مرحبا أحبابي، اليوم بدي أعمل أنا وياكم وجبة كتير كتير فخمة وطيبة ورائعة وبتنفع لجميع المناسبات. مثل ما شايفين وجبة فخامة، يعني بدون ما أنا أوصف لكم شايفين أنتو منا فخامة على هالوجبة الروعة. رز باللحمة، لنبلش الطريقة مع بعض. بسم الله. عنا حوالي كيلو لحمة غنم بالعظم مقطعين بهيدا الشكل، منحط فوقهم مي ومنغليهم على الغاز حوالي ساعة ونص. برش رشة ملح بسيطة. هلأ بغطي الطنجرة. بس صار عنا زفرة على الوجه بهيدا الشكل أشوي، منشيلها عن وجه اللحمة. عنا بالصحن ورقتين غار، فلفل أسود، حبتين هيل، عود قرفة، كمان بصلة، حطهم فوق اللحمة. وبغطي الطنجرة. بس تغلي عنا المرقة منخفف الغاز على النص تقريبا. بعد مرور حوالي ساعة ونص من اللحمة بس استوت عنا منيح، هلأ اطفي الغاز. بدنا نكفي الطريقة مع بعض. عنا بالطنجرة ملعقة ونص طعم سمنة. بحط اللوز. بدنا نقلي المكسرات. بس اخذ اللوز هيدا اللون هلأ بصفيهم وبحطهم بالجار. بحط الكاجو بعد اللوز. بقليهم ليصير لونهم مثل اللوزات. شايفين الكاجو عشان زيت حامي سمنة حامية دغري أخذوا عنا لون. نحطهم فوق اللوزات. هلأ منحط صنوبر. الصنوبر دغري بياخد لون. بس أخذ صنوبر هيدا اللون منصفيه ومنحطه فوق اللوز والكاجو. بالسمنة اللي قلينا فيها المكسرات لنعطي نكهة كتير طيبة للرز، بحط بقلب اللحم المفرومة وبقليها. ملح شي بسيط. سبع بهارات، نص ملعقة صغيرة. فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة. منقلي اللحم منيح. عندي كوب رز غسلته منيح وصفيته وحطه فوق اللحم المفرومة. وبحط من مرقة اللحمة، مرقة اللحمة صفيتها وحطيت بضيفها فوق الرزات. حطينا كوب ونص. هذا الفنجان اللي عيرت فيه الرز كمان.
وجبة كتير كتير طيبة ورائعة، وعن جد بتستاهل تتعبوا عليها. برش ملح، فلفل أسود، 7 بهارات، حركن تحريكي خفيفة. هلأ بتركن يغلوا مع بعض. بس غلى الرز وصار عنا مي شي بسيط بهيدا الشكل، خفف الغاز على الواحد آخر درجة وبغطي الطنجرة، بتركن حوالي 8 دقايق وبطفي الغاز. هيدا الرز بس استوى عنا وصار جاهز للتقديم، هيدا الشكل. بنحط الرزات بالصحن. بنحط اللحمة. لحمي أنا رح شيلها من العظم. هلأ بحط المكسرات على الوجه. رح ضيف أنا زبيب شي بسيط، بيعطي زبيب شكل كمان حلو مع المكسرات. ورح حط شي بسيط فستق حلبي، بيعطي لون خضار خفيف. شايفين كيف؟ هيدا الشكل النهائي للحمة والرز اللي عملته أنا وياكم. بتمنى الطريقة تنال إعجابكم وتعملوا لايك وشير للفيديو. المشاهدين الجدد يشتركوا بصفحتي، وإن شاء الله بشوفكم بالفيديوهات الجاي. باي باي حبايبي.